أخطر نرجسي ممكن تقابله مش اللي بيزعق ولا اللي بيهدد، ده اللي يخليك تحبه لحد ما تكتشف إنه كان بيلعب بيك من البداية. هو ما دخلش حياتك بالعنف، دخلها بالجمال. ضحكته كانت المفتاح وكلامه كان الفخ. في الأول يخليك تحس إنك مميز، يضحك، يسمعك، يهتم بتفاصيلك، بس بهدوء كده يبدأ ياخد منك أكتر، لحد ما تلاقي نفسك بتعيش على نظرته، على مزاجه، على وجوده. هو ما بيختفيش عشان زعلان، هو بيختفي عشان يجرب تأثيره، يشوف هتتوجع قد إيه وهتجري وراه ولا لأ. النرجسي الجذاب ما بيحتاجش يزعق ولا يتحكم، هو يعرف إنك هتسلم له بإرادتك، لأنه خلاك تصدق إن وجوده هو الأمان، وفي نفس الوقت خلاك تحس إنك مش كفاية بدونه. بس أول ما تبدأ تحط حدود هتشوف الوجه التاني، البرود، التلاعب، الإهانة الهادية. ولو عايز تعرف القصة الكاملة تابع بروفة حياة وشوف الحلقة الطويلة عن النرجسي الجذاب، هتفهم اللعبة دي بتبدأ إزاي وبتنتهي بإيه. لو عشت ده أو لمسته في حياتك سيب كومنت واحكي قصتك، واشترك في قناة بروفة حياة عشان لسه هنكشف أنواع تانية أخطر وأعمق. في كل بروفة كلمة، وفي كل كلمة حياة. دي كانت بروفة حياة.